Bonjour à toutes et à tous. كلنا كنعرفوا بأن le jour de l'entretien, une question qui se pose. Pourquoi vous et pas un autre? ياك عندكم نفس الدبلوم؟ ربما عندكم la même note؟ جيتوا كلكم في نفس الوقت باش دوزوا نفس l'entretien ولكن شنو اللي غادي يخليني أنا كريكروتور نختارك انت وما نختارش les autres candidats؟ Alors les soft skills, c'est un ensemble de savoir-être, de qualités relationnelles, de savoirs comportementaux اللي غادي يخليوني انا كريكروتور نختارك انت لو جور ديال داك لونتروتيان دومبوش. وحتى ميم منين نختارك غادي تكون واحد ليليمون اللي عنده بلوس دو روندمون، واحد ليليمون اللي اكتيف في ديك لونتربريز. يعني ان لي سوفت سكيلز واحد لي كاليتي اللي كيخليوك انك تميز على باقي لي كونديدا الا كنتي في ان انتروتيان، ولا على باقي لي كوليغ الا كنتي في الخدمه. من بين هاد les qualités de soft skills, عندنا l'écoute active. L'écoute active, c'est un comportement facilitateur et un moyen efficace qui permet de créer un climat d'échange favorable à la communication. يعني ما يمكنش نكون انا واحد الانسان اللي باغي يدير علاقات ايجابيه مع الناس وانا في نفس الوقت واحد الانسان اللي ما تيعرفش يسمع. منين تنقول ما تعرفش يسمع سيتادير انه منين تيكون داك الانترلوكوتور اون فاس دو موا تيهضر معايا، منين تيسالي تيقول لي واش فهمتي تنقول له ما فهم شنو كنتي كتقول. دونك انا كنت ديزانتريسي ما تنسمعش ولا ميم ما فهمتش شنو بغا يوصل ليا حيت ما كنتش كونسونطري مع الهضره اللي تيقول، كنت اوكوبي بشي حاجه اخرى ولا جمون فو يعني ما مسوقش اصلا. دونك هادي سي با اون ايكوت اكتيف. ولا منين تيكون تيهضر تنبدا نقاطع فيه، ولا منين تيسالي تنبغي غير نجاوب، تنتسنى غير فوقاش يسالي باش نجاوب. هنا كنكون كنسمع باش نجاوب وماشي كنسمع باش نفهم. الوغ لا ما في هاد لو كا ما كتحققش لا كومونيكاسيون كوم il faut لان لو ميساج ما دازش. وإلا ما دازش لو ميساج دونك لا كومونيكاسيون ما كايناش. عندنا كوم دوزيام كاليتي عندنا l'intelligence émotionnelle. Et comme définition, c'est la capacité d'une personne à comprendre et maîtriser ses émotions. À comprendre et maîtriser ses émotions. يعني القدرة ديال واحد الإنسان أنه يفهم ويتحكم في المشاعر ديالو. المشاعر ما يمكن نتحكموا فيها إلا فهمناها. يعني أن هذا الإنسان خصو يكون كيعرف شنو هما الحوايج اللي كيفرحوه، شنو هما الحوايج اللي كيخليوه يحزن، شنو هما الحوايج اللي كيعصبوه، باش هكذا كيولي ايرارشيزي لي كولير ديالو. هادي حاجه كتعصبو بزاف، هادي حاجه كتعصبو شويه، كيولي كيعرف كل حاجه شنو كيفاش كتاثر فيه. وباش يماتريزي ولا يتحكم في هاد لي زيموسيون ديالو il doit être en contact permanent avec soi-même et se remettre en question quotidiennement. Autrement dit, أن هذا الإنسان خصو يكون chaque jour يدير un bilan d'émotion إلا بغينا نسميوه. chaque fin de journée يجلس مع راسو، هاد النهار شنو درت، هاد النهار عصبتني هاد الحاجة، هاد النهار فرحتني هاد الحاجة. دونك كي كلاسي كل حاجة باش كيعرف لي زيموسيون ديالو كيفاش كيرياجيو فاس لبليزيور سيتوياسيون. Comme troisième qualité, on a l'empathie. L'empathie, c'est la capacité de partager les émotions d'autrui, s'identifier à l'autre personne. يعني بالدارجة كندير راسي بلاصة داك السيد. إلا مثلا كان ان ديبا ولا نقاش بيني وبين واحد السيد ما تفاهمناش على واحد الحاجة، ما نزربش ونتعصب عليه ولا نجاوبو بطريقة خايبة، مي نحط راسي بلاصتو ونشوف هو كيفاش شاف ديك لا سيتوياسيون من سون بوين دو فيو، يعني نحط راسي بلاصتو. Alors, comme quatrième qualité, عندنا l'audace. L'audace هو الزعامة، كنسميوه بالدارجة ديالنا الزعامة. إنسان خصو يكون زعيم. Sans audace,
une personne ne pourra pas saisir les nouvelles opportunités qui se présentent à elle. Elle ne pourra pas évoluer. Elle ne pourra pas s'adapter à un nouvel environnement ou à un nouveau défi. C'est-à-dire أن الإنسان خصو يكون زعيم هي أنه يقلب على تحديات جديدة. واحد الطريق ما خرجتوش يقدر يقلب على طريق أخرى ويبدأ بداية جديدة. ان اكزومبل مثلا الا كنا في لو دومين ليكونومي وكنا دي ستاجير مثلا ديال او اف بي بي تي كنا كنقلبوا على ستاج مثلا كنت غادي حدا شي بنك ولا شي حاجه ندخل نزعم وندخل نسول على السياج ديالهم فين كاين باش هكذا نمشي نبوستولي بور باسي ان ستاج ولا نكتب اون دوموند لتر دو موتيفاسيون ولا شي حاجه وبالسي في وندفع ندير اون دوموند دو ريكروتمون بوكوا با نجرب ما خاسر والو. الوغ هاد نجرب ما خاسر والو هي لوداس هي الزعامه. دونك خصني نكون زعيم ونخرج من داك لو ريتم دو كونفور اللي كنعيشو كوتيديانمون يعني مرتاح مرتاح مرتاح. لا واحد الوقيته نخرج من داك لو ريتم د الراحه ونقلب على راسي نقلب على دي زيسو جداد نقلب على شي ديفي جديد شي تشالنج جديد باش هكا كنتحكم على البشر وتا لا بيرسوناليتي ديالي كتولي سوليد. عندنا كوم اوتر كاليتي عندنا سكون ابل لا فيزيون ولا لونتيسيباسيون كو سا سوا ا كور تيرم ولا ا لون تيرم. هاد لونتيسيباسيون هي التوقع ولا واحد الرؤيه عن بعد في المستقبل. نعطيو مثال مثلا منين تنكونوا فاس ان بروبليم غادي يوقع خصنا نتوقعوا الحلول ما يكونش عندي غير حل واحد يكون عندي ان بلان ا ان بلان بي ان بلان سي باش الا ما صدقش اي صدق بي ما صدقش بي صدق سي. دونك ندير واحد لا سويت ديال لي سوليوشن نحطها ابار ونحاول اونتيسيبي يعني نحاول نتوقع شنو غادي يوقع من بعد. ندير ان ايفور تكون عندي واحد لا فيزيون ما بقاش سيرني ما بقاش غونفيرمي سد عليا صافي ما صدقاتش جابوندون ولا شي حاجه. لا خصني نبقى جو تيان ا مان فورت باش انني نحل داك المشكل اللي غادي يكون اون فاس دو موا. اون اوتر كاليتي اللي هي لا موتيفاسيون. لا موتيفاسيون اللي هي التحفيز. Comme définition, la motivation est l'énergie humaine qui permet de passer à l'action. هي واحد طاقة بشرية اللي كتخلينا ندوزو للفعل. c'est-à-dire مثلا بحال منين تنكون مثلا واحد الانسان اللي عزيز عليا السبور مثلا في 7 الصباح ولا في 4 الصباح نقدر نفيق لان ديك الحاجة كتعجبني. دونك لا موتيفاسيون elle est toujours liée à la volonté ديما مربوطة بالإرادة. منين تنكون باغي ديك الحاجه نديرها دونك كنكون محفز انني نديرها. نقدر نفيق في 4 الصباح نوض نجري نوض نلعب داك السبور اللي كيعجبني نقدر ندير اي حاجه اللي كتعجبني. هذه لا موتيفاسيون. عندنا اوسي لا بيرسيفيرونس. لا بيرسيفيرونس اللي هي المثابره et la définition ديالها c'est la capacité à agir dans la durée malgré les difficultés. C'est cette autodiscipline reposant sur la force de volonté qui permet de garder le cap et de continuer d'aller en avant quand nous faisons face à un échec. La persévérance اللي هي المثابرة يعني أننا باش غادي نفهموها أكثر غادي نعطيو ان اكزومبل نعطيو مثال بحال واحد le chercheur d'emploi qui envoie 4 candidatures par exemple par jour malgré les emails ignorés. يعني انه بحال واحد الواحد كيبحث على واحد الخدمه وكيبدا يصيفط دوك لي كانديداتور ديالو دوك لي ليتر ديالو دو موتيفاسيون كيطبع لي سي في كيدفع لي سي في وكيوصلوا داك لي سي في لا بيرسون كونسيرني يعني داك لو ريكروتور ولا شي حاجه تيطلع لك لاكوزي دو ريسبسيون كون كوا راه وصلوا وداك لو ريكروتور ما تيقراش داك لي زيميل بورتون نتا تطبع 4 و5 و6 ديال داك هذا ديال لي سي في وتصاوب 5 6 ديال عاود مره اخرى ديال لي ليتر دو موتيفاسيون اكريت وتتعاود تصيفطهم. يعني تو انسيست ما كتطلقش يعني كتبقى مثابر
لان طونك باغي راك غادي توصل، واخا كيجيوك دوك لي بونسي بارازيت ديال انك راك ما غتقبلش، راك انك مثلا ما تي با كابابل، راه لا، راه يمكن ديفو فيا، لا ما تتفكرش هكا، ملي تتبقى شاد مزيان حتى في الاخر كتحقق لك داكشي اللي انت باغي. دونك منين تجيك اون بونسي بارازيت كتسمى، ف اون كونتر بارتي كاينه ديك لا بونسي باراد. لا بونسي بارازيت كما قلنا هي مثلا كتقول ما غاديش نتقبل، مي كتجي واحد لا بونسي باراد اللي هي كونتراديكتوار ليها، تتقول لك لا راك غادي توصل، راك غادي توصل، ما وصلتش دابا غادي توصل مره اخرى. كتبقى كما تنقولوا شاد مزيان، فهمتي؟ تا كتحقق داكشي اللي بغيتي، ما كتطلقش. هذه هي لا بيرسيفيرونس. المهم هادو كانوا اهم لي كاليتي اللي في لي سوفت سكيلز، نتمنى انهم يكونوا